مرحبا بكم معنا في حلقه جديده من برنامجكم زينه زين، البرنامج اللي دائما كيجيب لكم الجديد في عالم الجمال والموضه. غنبداو الحلقه ديالنا بلو ستيل اللي اختارينا لكم هذا الاسبوع، هي لا توندونس كافاليير. غادي نشوفوا شنو هي الالوان ولي كوب اللي كتكون منها هذا لو ستيل. غنتكلموا كذلك على لو كونكور اليت موديل لوك، غنشوفوا كيفاش داز هذا لو كونكور، كيفاش تم اختيار العارضات ديال هذا العام. فقره غلوكينغ غتكون معنا مشاركه اللي غنساعدوها في تغيير اللوك ديالها وغنعطيوها نصائح في الشعر والجمال. وغنختموا الحلقه ديالنا بجوله باش نتعرفوا على شنو هو الجديد في عالم الجمال والموضه. نبداو بلا توندونس ديال هذا الاسبوع. لا توندونس كافاليير ديال هذا الفصل كتجمع بزاف ديال الستيلات، شويه ديال البورجوازيه وشويه ديال لا توندونس ميليتير. شفناها في بزاف ديال لي بوديوم، ولكن إرميس هو اللي طورها بزاف. في الديفيلي ديالو لي موديل اكثر اناقه كانوا لابسين دي كاسك ديال الفروسيه. في هاد لا توندونس لي كوب كيكونوا دروات ومرجلين شويه، والالوان غامقه بحال الرمادي، الزرق والكاكي. اما الاكسسوارات فغالب عليها الجلد والصدافي الكبار. المواد اللي مستعمله هي اللي معروفه بالمواد النبيله بحال القطن، الصوف، المبره والتويد. لي ديتاي فيهم خليط ديال الماسكولين والفيمينا بحال السمطات الكبار، المجوهرات المذهبه ولي كول كلودين. باش تكونوا متاكدين من اللوك ديالكم عندنا 3 ديال النصائح. ما تخرجوش بلا لاكاب، هي اللي كتبين هاد لا توندونس. من الاحسن تختاروا موديل رمادي تلبسوه مع سروال بيج ولا جين ودي بوت عاليين. ثانيا اللون كامل اللي كيجي مع كل شيء، منبوس مع الكحل ولا الخضر. هاد اللون كيعطي جماليه للوك ديالكم، سواء سروال ولا قميجه كامل، المهم يكون هاد اللون في البلاكار. واخيرا السروال كافالي مهم بزاف في هاد لا توندونس، كيتلبس في بلاصه لو ليغين والسروال دغوا، وهو عباره عن بنطلون سيجاريت شويه مرجل وفيه الخياطه كيفكر بسراول ديال الفروسيه. هاد السروال كيكون عرض من الفوق ومزير على ليموني. الا كنتو كتحلموا انكم تكونوا عارضات ازياء فبلا شك غادي تكونوا تبعتوا لو كونكور اليت موديل لوك. هاد لو كونكور اللي كتنظموا اكبر اجونس دو مانكينا في العالم وكيتنظم في 70 بلد. الشهر اللي فات هاد لو كونكور تنظم في مدينه الدار البيضاء. نشوفوا من خلال الصور كيفاش داز. الشهر اللي فات قامت في الدار البيضاء لا فينال الكبيره ديال اليت موديل لوك باش تختار مرشحه لتمثيل المغرب في المسابقه. هاد الامسيه الجميله سهر عليها الفريق ديال التنظيم مده عام كامل. هاد المباراة ديال اليت موديل لوك ماروك 2012 بديناها هاد السنة ابتداء من شهر مارس في البحث على الوجوه اللي غادي تشارك معنا في المباراة. إذا من شهر يونيو لغاية شهر غشت قديناها كلها في جولات عبر مختلف المدن المغربية للبحث على المشاركات اللي شاركوا في المباراة. من بعد ما درنا 4 ديال لي كاستينغ حددنا تاريخ ديال نصف النهائيات. نصف النهائيات من بعد ما تقدموا عندنا 3500 مشاركة، وهذا عدد مهم بالنسبة لهذه السنة لأنه كان فيه تطور بالنسبة لعدد المشاركات. كنا مضطرين باش ناخذوا 8 ديال المشاركات اللي غادي يتقدموا معنا اليوم للنهائيات، وفي الاخر المباراه كتحتم علينا باش ناخذوا مشاركه وحده هي اللي غادي تمثل، او فائزه وحده هي اللي غادي تمثل المغرب. اليوم شنو غادي يكون؟ اليوم هنا حنايا في الحفل الرسمي للنهائيات، المرحله الحاسمه باش نعرفوا شكون هي الفائزه اللي غادي تمثل المغرب في شانغهاي في تاريخ 1 ديسمبر. وكاين حفل رسمي مبني على ديفيليات، عرض ازياء ومعه عروض موسيقيه وعروض رقص كذلك. خلال هذه الأمسية 8 ديال المشاركات داروا عرض في البوديوم في ظروف مهنية بملابس مختلفة.
شورت وتيشيرت، غوب دو سواري، غوب كوكتيل، قندورات وسراول. لجنة التحكيم درسات كل وحدة من المشاركات واختارت في الأخير إيمان اللي كيميزها شعرها الطويل والمخرس ولو تان الذهبي ديالها. هذه الدورة ديال الإليت مهمة بزاف بالنسبة لينا، حيت من الأهداف ديالنا أننا نكونوا موجودين في أكبر عدد من البلدان في العالم باش نقلبوا على الجميلات ديال غدا. لو مارشي ولا كينفتح أكثر على الجمال المختلف، يعني أن لي كليون ولاو كيطلبوا أكثر دي بروفيل ميتيز. هادشي ناتج بطبيعة الحال على الانفتاح الاقتصادي ديال القوات الناشئة بحال الصين، الهند ولا البرازيل. Et c'est vrai qu'on a de plus en plus à l'agence des beautés extrêmement. وعندنا في لاجونس فتيات مختلفة تماما، وكاين أيضا عامل آخر هو السفر. الناس كيسافروا أكثر ولاو كيتخلطوا أكثر، وهادشي اللي كيعطي ان ميتيساج اللي كيعطي جمال خارق للعادة. Qui sont vraiment très intéressantes et qui donnent des beautés hors du commun. إيمان عندها 14 عام، غادي تمثل المغرب في لافينال الدولية ديال مسابقة إليت موديل لوك هاد الشهر في شانغاي. J'ai rencontré Iman donc au casting cet après-midi. تلاقيت مع إيمان في الكاستينغ هاد العشية. أول لقاء مهم بالنسبة لينا باش نشوفوا الفتيات بلا مكياج وناتوريل وباش نسمعوهم كيهضروا وكيتناقشوا. C'est important, comme je le disais tout à l'heure au micro, que la personnalité, la motivation sont déterminantes. الشخصية ولا موتيفاسيون ديالهم مهمة بزاف في هاد المسابقة، خصوصا اليوم. كان ممكن تربح شي متسابقة أخرى، ولكن إيمان عندها حيوية وطاقة إيجابية خلاتها هي الرابحة من أول لحظة. Elle en est devenue naturellement la gagnante de ce soir. عندي 14 عام أنا كنت بزاف في مانكينة وكنت بزاف تصوير ونبغي الناس يشوفوني بزاف وعجبني الحال اللي ربحت و j'ai envie de représenter le Maroc. غادي تشارك مع 62 مرشحة أخرى جايين من جميع أنحاء العالم. إلا بقات مع ال15 الآخرين غادي توقع عقد ديال 3 سنوات مع هاد الوكالة ديال لي مانكان وتقدر تكون سفيرة الجمال المغربي في جميع أنحاء العالم. السنة ديال 2013 كنوعدوكم بنفس الشيء، نفس البرنامج ولكن بجودة أحسن وبتطور أحسن في التنظيم وفي المشاركة إن شاء الله. فقرة غلوكينغ لهذا الأسبوع معنا مشاركة اللي بغات تبدل اللوك ديالها وتختار لباس دافئ لفصل الشتاء. حنا اقترحنا عليها لباس من الصوف، نشوفوا من خلال الصور لو غلوكينغ. اليوم معنا يسرى اللي عندها 23 عام. يسرى بغات تلقى لوك جديد ولكن ما عرفاش بالضبط اش من واحد. زينب غادي توريها شنو كاين في المغازان وتقترح عليها اخر لي طوندونس ديال هاد الفصل. يسرى صباح الخير ومرحبا بك معنا في الغلوكينغ ديال زينة زين. قبل ما نبداو بغيتك تهضر لي شويه على راسك وعلاش بغيتي ديري هاد الغلوكينغ. اصلا دزت الفتره ديال يعني جي في ان باك بلس 5 وكانت هذيك لا بيريود كامله وانا قرايه دونك كتهمل راسك شويه في ابخي كتجي لا بيريود الخدمه ولا دابا بديتي الخدمه ولا كتقلب على كنقلب على الخدمه ايوا جيسبر بيان فير ان غولوكينغ باش نعاود عاوتاني اون اوتر ان شاء الله اون اوتر ايتاب من لا في ديالك ان شاء الله. شنو هما الحوايج اللي ما تتلبسيش بغيتي تلبسي وما كتعرفيش تلبسيهم ولا ما عمرك زعمتي عليهم ولا تتلبس كلشي ما عندكش مشكل؟ ما كنلبس كلشي. داكوغ. حنا اللي غنقترحوا عليك مع هاد فصل الشتاء بحال بارد شي شويه غنعطيوك الطرق ودي زيدي باش يمكن لك تلبسي دي بول ديال لاماي من الصوفه. ولكن قبل ما نقترحوا عليك حنا لي توني اللي اختارينا لك بغيتك انت بذوقك تختاري ليا اون توني تلبسيها ونشوفوها كي غتجيك. داكوغ مرحبا. يلا ميرسي. So it must
يسرى حيرة شوية ودائما كتقلب على ألوان وأشكال عادية لي جين سراول والقوامج، ولكن اللي عجبها بزاف هو واحد الجيلي بالفوغور وبلا كمام. غادي تمشي تقيسو وتشوف شنو يجي معاه. يسرى هذه اللبسه اللي اختاريتي انت، يمكن لك تقولي علاش اختاريتي هاد لا تونو هادي؟ كنرتاح شويه في لي بونطالون بوغ جي ايمي هاد لو ستيل ديال الفورور. الوغ اللي يمكن لي نقول لك هو الاختيار ديال الالوان مزيان، لا تونو مزيانه، حاجه وحده اللي ماشي هي هذيك. انت عجبتك هذيك لا فورور، اللي يمكن لي نقول لك هو عندك انت الفوق عامر، ملي لبستي هاد لا فورور زادت ولات كتبينك عامره من الفوق وضعيفه من التحت، دونك ما بقاش عندنا هذاك ليكيليبر. داكور. دونك هذا هو النقطه الوحيده اللي نقدر نقول لك، ما سينون لي كولور جاوك مزيانين، حتى داك لو بلو جا معاك، حتى لو غري حتى هو يسو ماري مزيان مع داك لو بلو. نخليو هاد لا توني اللي اختاريتي نتيا وندوزو لهادوك الاختيارات ديالنا. داكور. زينب من جهتها مشات تقلب على حوايج طوندونس ديال هذا الفصل بحال لي بول الغلاط ديال الصوف ولي فيست ديال الجلد. لقات لا طاي مناسبه ليسرى وحتى لي زاكسيسوار اللي غادي يجيو معاها. يسرى ديال اللبسه الاولى اللي اختارينا لك، كيفاش جاتك هاد لا توني؟ كنحس براسي زعما جي شونجي دو لوك، دونك حيدت من لو ستيل ديال لي بونطالون جي مي اون روب، الوغ سا شونج كيف ما قلتي. وحنا دابا كيف ما في الشتاء والحال شويه بارد، اختارينا لك هاد كيف ما كتشوفي هاد لا روب بول روب بلو كول سخونه، اختارينا معاه اون فيست ان كوير يمكن لك ديريها كيف يمكن لك تحيديها، بلي ليغين بيان سور، و لي بوتين اللي هما طوندونس هاد الشتا هادي، و بيان سور اختارينا لكم اكسسوار الساك بلي بتي كلو باش نبقاو ديما في لا طوندونس. في نظرك هاد اللبسه واش مازال غتقدي تلبسيها نتيا؟ بيان سور. دونك كتهدي اللبسه الاولى، ندوزو للاختيار الثاني، غنبقاو ديما في لا ماي ونشوفوا اللبسه الثانيه. داكور. يسرى هذه اللبسه الثانيه، كيف ما كنشوفوا ان لوك مختلف على اللي جيتي به في الاول. شنو يمكن لك تقولي لنا على هذه اللبسه هذه؟ كنشوف زعما انا كيعجبوني لي جوب، دونك خصوصا هذه يعني ديال هذا الوقت، وسورتو لا جاكيت حتى هي يعني مناسبه مع الوقت اللي حنا فيه ديال الشتا، و جو مسون اليز الحمد لله. داكشي اللي بغينا، كيف ما قلت لك حنا بقينا في الصوفه يمكننا نلبسوها حتى في لي جوب كيف ما وريناك هنايا، ومع لي كولون حتى هما سخانين، ماشي ولا بد نلبسوها في لي بول ولا في لي بول فيست، حتى هكذا كوم جوب جات زوينه. اختارينا لك معاها هاد لا فيست ماتلاسي كيف ما تتشوفي بهذوك لي موتيف دوغي، واللي درناهم لك حتى في لاكسيسوار باش حتى هو في الدوغي باش يفكرنا بهذوك لي موتيف اللي في لا فيست. واختارينا لك دي بوتين اللي هما طوندونس هاد الشتا هادي، وانا بعدا عجبتني اللبسه. ميرسي. جو تون بري. دونك ندوزو للبسه الثالثه والاخرى. داكور. يسرى ديال لا ترويزيام تونو والاخرى، كيفاش كتحسي براسك في هاد لا تونو هادي؟ سي لو ستيل اللي مولفه ديجا كنلبس، دونك حتى هو هذا لو ستيل مولفه، دونك مرتاحه فيه. دونك ما فاتت تلبسي هكا لي بونطالون سليم. حنا اختارينا لك ان بونطالون بلو بتريكو حتى هو ديال لا ماي بهذوك لي كولور اللي عاطينو شويه ديال فاتحين لو بول كيف ما قلتي، وبيان سور لي بالغين حتى هما فيهم لو روز ولو بلو بور رابلي هذاك لو روز والبلو اللي عندك في لو او، ولو ساك كوم اكسسوار اللي كيمشي مع لا توني. دونك يسرى هادو بالنسبه لهاد اللبسات الثلاثه، اين وحده فيهم ارتحيتي فيها اكثر واللي عجباتك؟ جو بريفير سي لون جوب اي لا جاكيت الثانيه. دونك هذيك اللي غادي نديرو بها لو شوتينغ.
دابا حنا سالينا المرحله الاولى من الغلوكينغ ديالنا واللي هي اختيار الملابس، ودابا غادي ندوزو للكوافير والماكياج. كاينه واحد الماده اخرى رجعت بزاف في هذا الفصل، لا دونتيل. نكتشفوا كيفاش كتلبس في هاد لا كابسول. اليوم غادي نوريوكم كيفاش تلبسوا لا دونتيل اللي كترتبط في كثير من الاحيان مع لا لانجري او الملابس الداخليه، واللي ولات اليوم عند جميع لي كوتوريي وكتزيد لا توش دو فيمينيتي للبسات ديالكم. ولكن كيفاش تلبسوا لا دونتيل بلا ما تبانوا شويه مبتذلين؟ هادشي اللي غادي نوريوكم في حلقه اليوم. يمكن لكم اختيار النظره الكليه او التوتال لوك في لبس الكسوه بالدونتيل، ولكن تاكدوا من اللون يكون بسيط بحال الابيض ولا الاسود ولا الزرق. كتلبس خلال اليوم مع دي بوت، دي بالغين تقاشر طالعين ولا دي صندال. كتلبس ايضا في الليل مع دي طالون بلون واحد باش تخففوا اللبسه ديالكم. يمكن لكم ايضا تلبسوا لا دونتيل كقطعه رئيسيه ديال اللبسه ديالكم. الشرط بالدونتيل قطعه اساسيه خاصها تكون عندكم، كيتزيد لا توش ديال الانوثه وكيزين اللبسه ديالكم. هو في نفس الوقت مريح، انيق وسبور. لا جوب ديال الدونتيل بحد ذاتها قطعه اللي غتعجبكم واللي غتمكن لكم العديد من الاختيارات، سهله وطوندونس، بحال مع تيشيرت اسود ولا لمسه اللون باش تبقاو قدام في النهار بحال في الليل. باش تكون جزء من حياتكم اليوميه، لا دونتيل يمكن ليها تلبس ايضا كاكسسوار باش تزيد لا توش اللي غتعطي الانوثه للبسات ديالكم. الجيلي ديال الدونتيل غيساعدكم في كاع اللبسات من حيث كيتلبس بسهوله مع اللبسه اليوميه ديالكم. لي كولون ديال الدونتيل هما لاكسسوار اللي ميمكنلكمش تخليو عليهم في الخزانه ديال الملابس ديالكم، غيزيدوا داكشي اللي خص لتفتيح فساتينكم ولبساتكم اللي غيكونوا في هذه الحاله اضحى وابسط. تفاصيل صغيره على قمه الدونتيل في الكساوي او الستره جرأه من جهتكم وغيطلعوكم الى صفوف الموضه مع احتفاظ الاناقه والانوثه. والآن نمشيو لصالون الحلاقة باش نكتشفوا شنو وجدوا الاختصاصيين اليسرى. الوغ جاد، شنو يمكن لك تقول لنا على الشعر ديال يسرى وشنو لي كونساي اللي يمكن لك تعطيها؟ الوغ الشعر ديال يسرى ديجا سان شوفو فان خفيف، سورتو في البلاصه لا بارتي باس ديالو لتحت ديالو كله. عندك دو لا على سي اون بارتي اللي افيك لي شامبوان شعر ميت اكزاكتومون. يعني il devrait finir un jour par les couper. C'est ce qu'on va faire aujourd'hui. ومن جهه اخرى ils sont un peu ternes، ما فيهمش لا لوميير. On va commencer déjà par couper ce qui dépasse، داكشي كاع اللي واكل الشعر المحروق اكزاكتومون. وبالنسبه لها هي شنو هي لا لونغور اللي مزيانه ليها بالنسبه لشعرها، حتى بالنسبه لا فورم دو وجهها؟ ديجا هي ما طويلاش بزاف. الوغ الشعر طويل كيتقلع على كتافها شويه وكيبان الشعر كتزيد تبان اكزاكتومون. حتى لو مونطون on devrait voir quand même la démarcation. Moi à mon avis au niveau des épaules الجهه ديال الكتاف احسن لونغور باش يبان فيها الشعر شويه قوي ويهز راسو شويه، ما يبقاش ترو غوبيل. داكور. هادشي بالنسبه لاكوب. بالنسبه لا كولور شنو كتقترح علينا؟ بالنسبه لا كولور on va y aller dans des tons un peu plus chauds، يعني dans les cuivrés. غنخليوها برون ولكن غتبقى برون باسكو غنخليوها برون مي كوميم غادي نعطيوها بزاف ديال لا لوميير باش سي ان بوكو ديكلا كي لوي فو. Comme ça, نخرج لها la couleur des yeux parce que la couleur des yeux avec comment elle se maquille كتخلي شويه لو فون ديال عينيها شويه تيرن. اوتوماتيكمون il faut décorer tout ça. دونك اللون اللي غدير لها غيفتح لها حتى اللون ديال عينيها، غيخرج لها اللون ديال عينيها. غيخرج لها اللون ديال عينيها اكزاكتومون. داكور جات. دونك نبداو. لاكوب ديال اليسرى خصها تعاود كامله، شعرها ناقص فيه اللمعان والستيل ديالو ما باينش. اولا الاختصاصيين غادي يعاودوها بالياج في لي لونغور باش يعطيو لا بريونس للشعر ديال اليسرى، ومن بعد عاد غادي يعاودوا اللون في لي غاسين، واخيرا غادي يبدا التقطاع. كريمه، شنو يمكن لك تقول لنا على لابو ديال يسرى وشنو النصائح اللي يمكن لك تعطيها في المكياج؟
لابو ديال يسرا خصها شويه ديال ال دوا تريتي سابو باسكو عندها شويه د لاكني وحنا غادي نحاولوا نونيفيو ليها لو طان بالماكياج ما غيبقاش كاع هادشي غيبان. اون فا ميتر لي زيو اون فالور. وشنو هما اللوان اللي كتقترحي على حسب اللون الشعر اللي درنا ليها واللون د الوجه ديالها؟ اللون د الوجه اون فا ميتر اون كولور اون فا ميتر دي طون ايفوار في الوجه و بور لي زيو غادي نديرو فيغ لو طون بيج مارون. داكور خليك تبداي. ميرسي. يسرا صغيرة في السن وعندها بعض المشاكل في البشرة، ولكن كل شيء كيتقاد بالمكياج. خاص غير لو طون يتخدم مزيان، اما الفم والعينين فما كاينش لاش نشارجيوهم بزاف. بين ما يدوز المكياج كنقترحوا عليكم تكتشفوا معنا واحد لو ستيل دو كوافور على مود هذا العام، الضفيره. اكتشفوا كيفاش تلعبوا بالضفره ديالكم كيف ما بغيتوا في هاد لا كابسول. الموضه كتعلق ايضا بالشعر، وفي الوقت الحاضر كنلاحظوا ان الضفرات رجعوا على مود، والامكانيات ديال ضفير الشعر كثيره باش تنشئوا تاثيرات مختلفه ومتعدده. ولكن كيفاش تقادوا الضفره وتكون ناجحه؟ هادشي هو اللي غادي نشرحوا لكم باختيار جوج ديال الضفرات، ضفره ديال السبوله وضفره بشكل شلال. باش تصاوبوا الضفره ديال السبوله فرقوا شعركم على زوج وخذوا لا ماش الاخرى اللي في النصف اليسار وجيبوها للنصف اليمين. ديروا نفس الشيء في الجهه الاخرى وزيروا. عاودوا هاد الخطوات بشويه حتى للاخر ديال الضفره وزيروا في كل خطوه. ما تنساوش ان يمكن لكم توقفوا الضفره في وقت ما بغيتوا وتخبطوها بشي الاستيك ولا شي مقبض زوين. بالنسبه للضفره ديال الشلال خذوا انماش كبيره من جهه الجبهه ديالكم، قسموها على 3 وبداو الضفره كما العاده. في التقاطع الاول خليو لاماش ديال الفوق طيح للاسفل ودوزوا لاماش الاخرى من فوقها. من بعد خذوا انماش اخرى حدا هذيك اللي خليتو في الجنب، هي اللي غادي تاخذ المكان القديم. دوزوا لاماش من الاعلى الى الاسفل، وفي نفس الوقت خذوا ماش اخرى من الاعلى وخليوهم بزوجهم يطيحوا للاسفل. دوزوا لاماش الثالثه فوق لاماش اللي طلقتوا للاسفل وخذوا وحده اخرى اللي غتاخذ محل الاسفل. عاودوا هاد الخطوات وفاش توصلوا للاخر ديال الضفره كملوها كما العاده وخبطوها بمقبات على شكل ورده ولا من اختياركم. سالينا الان الغلوكين ديالنا والنتيجه جات رائعه. يسرا بدلات ستيل ديالها بهاد لا جوب البيضاء ولا فيست ماتلاسي. اللون ولا كوب ديال شعرها غيروا ليها وجهها، عينيها بانوا مزيان والبشره ديالها كتبان لامعه. اما الاكسسوارات السوتوار والحلقات فزادوا ليها اون توش ديال الانوثه. إلا بغيتوا حتى نتوما تشاركوا معنا في فقرة غلوكينغ، ما عليكم إلا تراسلونا عبر الهاتف ولا البريد الإلكتروني اللي كيظهروا أسفل الشاشة، ولا تسجلوا في صفحة البرنامج على الفيسبوك. قبل ما نختموا الحلقة ديالنا نتعرفوا على الجديد في عالم الجمال والموضة من خلال الصور. هي من أجمل الممثلات ديال الجيل ديالها، اختارت باش تمثل لوريال والمجموعة الجديدة ديال لي سوان ديالها رينيسانس سيلولير. هاد المجموعة مديورة للنساء اللي عندهم 50 عام للفوق واللي بغاو يعتنيو بالبشرة ديالهم. جوليان مور عندها 52 عام وما عمرها ما دارت الجراحات التجميلية، وفي هوليوود المخرجين كاملين كيتخاطفوا عليها باش تمثل في الافلام ديالهم. جوليان مور كتقول بان وجهها طبيعي، كتعتني به غير بلي كريم وبلي سوان. اليوم عندنا الشرف باش نعنو لكم ان المغربيه الرائعه هند السهلي غادي تمثل الماركه الامريكانيه استي لودر في دول الشرق الاوسط. غادي تمثل اذا المكياج الجديد ديال هاد لا رونتري وود ميستيك لوك.
هند سهلي عندها 23 عام وكتعتبر اليوم من لي مانكان القلال اللي قدروا يديروا مسار عالمي. من نهار ربحات المسابقه ديال إليت موديل لوك تحلوا ليها البيبان ديال نيويورك وخدمات مع العديد من المصممين الكبار BCBG Max Azria, Lacoste, Oscar de la Renta, Louis Vuitton وحتى جون بول غوتيه. من بعد ما دوز 15 عام في الإدارة الفنية ديال بالنسياغا، نيكولا غيسكير علن بأنه ما غاديش يبقى يخدم مع لا ميزون كوتور الفرنسية. لا هو ولا بالنسياغا ما فسروا علاش، قالوا غير بلا تفاهموا بجوج على هذا القرار، ومازال ما عرفناش شكون اللي غادي يجي في بلاصتو. نيكولا غيسكير دار ثورة في عالم الموضة بستيل التوريد ديالو، وقدر خلال 15 عام يحصل على الثقة ديال العديد من المشاهير بحال شارلوت غينسبورغ وكريستين ستيوارت. ما نخافوش عليه، يقدر يلقى خدمة أخرى بسهولة. الماركة دوب خرجت 3 ديال لي جيل دوش جداد مستلهمين من الثمار اللذيذة ديال لا بروفانس. اولا جال باللب ديال التين والبطيخ منعش ومرطب. ثاني فيه اللويزه وزهور حب الملوك والريحه ديالو كتفكر بالنباتات. اما الاخير فهو عباره عن جال من حليب اللوز وورق الزيتون، ريحته كلاسيكيه اكثر ولكن كيغذي وكيرطب البشره بطريقه فعاله. حلقتنا وصلت للنهايه، نتمنى انها تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا من النصائح اللي عطيناكم. ما تنسوش تبعثوا لنا باي سؤال ولا اقتراح، ولا الا بغيتوا تشاركوا معنا في فقره غلوكينغ ما عليكم الا تراسلونا عبر الهاتف ولا البريد الالكتروني ولا تسجلوا في صفحه البرنامج على الفيسبوك. خليتكم على خير ونتلاقاكم الاسبوع المقبل في حلقه جديده من برنامجكم زينة زين.